البريزيدون دو لا جياسكا متهم في قضية اغتيال المرحوم جمال. نقشيشنا في رحمة ربي ينغندي الأربعة ثيراثن النندولا الشريف ملال يتسكى كينا ودينا كان يتمثل كنا قلا يتمثل الحمد لله كان في لونيون غير وراو الجزائر كن ملان بضنا غيد سكولا مكان عاونا غيد استثمر ثنسن دونك ضربات ندي تران الخير ذا مزوارو اونسويت ولاد نكون قلا ذا كيثا ثمثل ولا لا ذا باش نفرق ولا لا ذا باش نخدم تاع ذاويت أكن من لا ذي جزائريا أكن من لا ذا ثمثل يظل لي كان ils ont accusé un confrère un avocat سقوم كان je tiens à lui rendre hommage ذا ميست فاميلت ذوني تعاونا ذوني فدن ريمغفان متر حملي الحسين رنت ذنتا يقزلن المرحوم كي لا اله الا الله محمد رسول الله ثورات الحقد البريزيدون لا جياسكا فيا سورتو لا باج عين نعجه نكون دينيغ لا باج كاع عين نعجه سكو سميت يوسا ملال شريف على ديريكسيون لا جياسكا يوفانا ريما نسن روحنا سنكو اين والفن الزمان نكون تدينيغ سياكيا لي بريفيليج نيسانك زيك يروح حسن يكسيثن دوبوي 2018 راه سابوسان ويحبس على لاباج نسن ذا الرقمات لا ديفاماسيون ذا هو ندير في شريف ملال لا سول ريزون سي كاينك الولفن يروح لحق ندار الساقي خلقن الفتنه توراد نوثندي خلقن الفتنه ils ont publié une page une photo من شريف ملال اكو une personne الماكينه الفلان نهار الفلان ما يهمنيش شريف ملال c'est une personnalité publique هذه فوتين ياكوك الغاشي ذا البريزيدون لا جياسكا سي امبورطون البوست كي يطف الي تري امبورطون لحقند لاباج نعين نعجه لحقن ادخل قن شحال ياكي سيين باسكو نوثني ماشي لا جياسكي د شريف ملال سي شريف ملال كي لي زانتيريس اي مثلا وكش مثلا ذي لعب نسن مثلا خلق ند الفتنه شريف ثورة شريف ملال ما يصورك ذو مكوار صافي يوكر يدس ما يصورك ذيون يخدم الفات في القوقين صافي يخدم يدس خطي شريف ملال il est sollicité de partout c'est un nom public c'est le président de la GSK هذه فوتنا اكو الغاشي الكل ونيس دينا نقلي ذاكي c'est un nom public ذي الحقك الغاشي غتروح الغورس solliciter ils vont prendre une photo nous connaissons la page qui a été depuis 2018 ماشي ديوت الشكوى ماشي لسنات وحبسنا لها كان ديال لا كريتيك هاد كريتيكين كيقارن بوزيتيفمون سي اكسبتابل مي لاشارنمون الفتنه هادي نشرف من الماك إلي كومبليس المرتراكي سي تري تري غراف كاس ندينا نكوني سي دي ليغاليست نسال القانون نزرع شنو نخدم ثم اللي ثنا دي لي تريبيونو تمثل في السنات avec tout le respect que je dois aux journalistes مثل لا شيناكيا الكترونيك يمي قرن السابعه ديال التيترين السوده خذند شريف ملال متهم باغتيال المرحوم فلان سي تري تري غراف بور دي جورناليست c'est très grave pour des professionnels يمين قار صحفي هاتن الفتنة شوف عندي الفتنة يثمرتنا هاتن الفتنة عند الحو نكون دينيغ
صافي 3 سنين نقل يكون شريف ملال 3 سنين تجيريغ لي كونتونسيو لا جي اس كا 3 سنين تابعها 3 سنين هضر يدس أين كان لي باج فيسبوك كاين لا شين كاين السابعة كاين ولا شويه سنين اي بورتون سا ان لارج بوبليك و تفيريفينا راه ميم با لا فيراسيتي لي زانفورماسيون سن هذا سن باش تخمن البوز لا باش هذا ادفانن هاد روح نهر الغاز اسينين شي ساعه ضيات خمضيه باسكو تفوتيض داك لي جون دو ماك ماشي كيف الحد تمثلتيت مثلا دونك الميساج نو il est destiné à tous les supporters de la GSK حذر ثمن نون نسعوا لا ساجيس المومون ياكي سي با نبغى نخدم الكونفيرونس دو بريس مي اون اي سوليدار افيك توت لي فيكتيم اون اي سوليدار اكو يمسدوا راه كينا يقنطرن سي في الوقت كي غادي يضرن سي تمسا كي يقنطحن سي من كل جهه دونك ماشي ذا الوقت أدنى المحنة النظام ماشي ذا الوقت المحنة النظام نسلك المحنة بوث مثلا قلنا ومن بعد تقيم لا جي اس كا لا جي اس كا تسعى القانون لا جي اس كا تسعى لي ريغلمون لا جي اس كا تسعى الكازن لكن دو سات سواث كونفورميمون à la réglementation أتنقبل دونك جابيل توجور à la sagesse جابيل à la prise de conscience التعقل تاع الغاشيه وتسمى ثاني لي باجاكيا لي باجاكيا اللي كاينين سكون كان كندا قيمه سي كذا يخدم الفتنه اونتر لي سوبورتور دو لا جي اس كا سي كذا كاين يتحوسن الفرقا غير لي سوبورتور دو لا جي اس كا الساكي سفن الغيظ نسن الساكي سوفغ السمن سن باش هذا الكوزينير غاز اي يخدم لي لا جي اس كا يقفدنا في لا جي اس كا il fait des mains et des pieds باش لا جي اس كا تسلي توجور اتفد تسير نغاتشي جا كي نسيت جاني مزوره ثورا وسند كذاكيا تشميثن اتسا كوزين تبوبلين دي بروبو تري تري غراف دون اكستريم غرافيتي دونك نكون اوني دي ليغاليست نخدم الانترفونسيون ساكي باش هاد السفمي لاشي شريف ملال يسعى الشياكي شريف ملال إلي بريزيدون دو لا جي اس كا هو فقط اي سي تو إلي لا بور ديفوندر لي زانتيري لا جي اس كا دونك وكذاكي أسيد عاودا لا باجاكي عين نعجا افيك سيس ادمينستراتور لا شيناكيا سور الويب مقارن السابعه ياكي يوك لي باج que ce soit des pages individuelles ou collectives نكون يعني نقل في الناس نخدم سي لا جوستيس نسعى القوانين نسعى لا جوستيس تمرتنا تمليتنا ديال لا جوستيس وين يسعى كرا لا بروف مرحبا يس دونك في الحاجه ونتدرنو دونك كيما ندير عندنا جا تمليتنا دي تريبيونال السابعه كيف تمليتنا دي تريبيونال جوست ندرنو كان ان ديتاي في لاشيناكيا الكترونيك يدي تاعدين ديال الويب يكسعنا طاس كنفرجن لاشيناكيا ما تكش من الغورس تفضل دي بوبليكاسيون انتي كابيل toutes les publications 90% de ces publications elles sont contre la Kabylie donc pour une énième fois